فؤاد؟ شو عم تعمل هون؟ هلا دكتور مروان. اهلا اهلا، شو قصتك؟ ليش قاعد على الارض؟ يعني طفولتنا قضيناها هون بهالقرنة، نلعب ونسهر ونشقى. صباح الخير مدام. صباح النور. بعرفكم دكتور نزار مستشار القانوني ودكتور مروان ومدامته. اهلا وسهلا، تشرفنا. شرفنا، اهلا وسهلا فيكم. لا لا لا، اذا هيك لازم نلتقى. اكيد بنلتقى. اكيد. ها؟ طيب نحن بنستأذن. لازم. يا هلا، الله معكم. أنا ما عم أحلم ببيت عربي تبع أرض ديار وبحرة، عم بحلم ببيت كبير شوي بس على شكل كوخ، وإذا كان طابقين يا عيني، مشرقة ودروة وجنينة وشوية خضار وشجر وحب ودفى. وأنا؟ أنت؟ إيه. شو؟ أنت الحب. بدنا إياه من جوا كله خشب. طبعا. وعلى جبل. يا ريت. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.